الريف ما في أحلى منه، لا نفس ولا طبيعة. أما المدن كبتة. تخيل حنا قبل يمكن 80 أو 90 سنة كنا بس 4 أنواع، اليوم تقريبا أكثر من 27 نوع. الشجرة، الحيوان، الإنسان، غذيه الغذاء السليم وبعده عن الدكتور. هذه 40 سنة هالشجر أصل، ما هو مهجن من بذرة إلى أصل البرتقال. شوف حتى ريحتها سبحان الله لها نفس. أصيلة يعني من مئات السنين وهي مزروعة، موجودة هنا في العلا على العيون، أيام كانت العلا عيون، وهي مزروعة وتثمر ومعروفة عند الآباء والأجداد، متوارثة. طبعا العلا قديما كانت تعتمد هذه الأربع أنواع: الليمون الحلو، والحامض الشعيري، والبنزهير اللي العلا يقولوا عنه مص، والكباد اللي هو الترنج. هذه الأربع أنواع كانت هي المتوفرة في العلا. خصوبة الأرض، وفرة المياه، الجو المعتدل، سبحان الله ساعد كل هذا في إن نستجلب أو نستقطب الأنواع الأخرى. زراعة الحمضيات لازم يكون نزرعها كأصول ثم نطعم عليها، لأنها تعتمد على قوة المجموع الجذري، على مقاومتها للأمراض، مقاومتها للملوحة، لذلك نكاثرها بالتكاثر الخضري. ناخذ البذرة ونزرعها، وبعد ما يصير عمرها سنة يبدأ نطعمها بالبرعم، سهل تطعيمها. وبعد التطعيم نوالي تربية الشتلة. تكون الشتلة في بدايتها كالطفل، لازم نهتم بتربيتها. يكون الزارع دائما في يده مقص الأشجار على أساس يزيل الأصل ويبقى الطعم. هذا النوع اللي احنا مطعمينه الآن خلال 60 يوم بدأت النموات بالشكل هذا. بعد ما يطلع بالشكل هذا أي نموات تنمو في الأصل لابد من إزالتها حتى لا تطغو على الطعم اللي احنا عاملينه بالنسبة للنوع المستهدف. حساس البرتقال، فيها جيل، فيها الأصل، وفيه مهجن يسمونه، غصن برتقال وغصن ثاني ليمون ويوسفندي، شجرة واحدة. يمكن هذه من الأشجار اللي نقول لك أحيانا يكون فيها أكثر من نوع، فهذه فيها أكثر من نوع. يعني لو جينا هنا هذا إنتاج، هذا شكل سرة وهذا سكري في شجرة واحدة. الآن هذه الثمرتين نوعين مختلفات ولكن في شجرة واحدة. هذه بفائدة التركيب. هذه تحتاج إلى شوي تقليم. هنا تقليمات الثمر قل فيها، خف كثير هنا، لكن اللي هناك يمكن محزنة أكثر.
هي بدأ الإصفرار فيها طبعا إلى أن ذبلت هذا الشكل، فكان المفروض يعني إنه يهتم فيها ويعطيها مبيد فطري، ولكن لحقنا البيع الثانية اللي جنبها لحقناها، لكن هذه لا خلاص تعتبر. الشجرة، الحيوان، الإنسان، غذيه الغذاء السليم وبعده عن الدكتور. قارنت بين الثمار كلها من خلال التجربة والواقع. يعني احنا ما حاولنا ان نشتغل على انواع الا شفناها وجربناها على الطبيعة. يعني انت الشجرة عشان تزرعها بعد 3 سنوات حتى يبدأ عندك الانتاج، هذه ما هي يعني مجدية بالنسبة للمزارع، فيها استهلاك للمياه، فيها استهلاك لعناصر التربة، فيها يعني امور تترتب عليها كثيرة. فما نحب نخرج ولله الحمد الا الاشياء اللي هي تكون جيدة ومناسبة للزراعة في العلا بالذات. الآن احنا عملنا على استقطاب نوعيات من الحمضيات من الخارج، عملنا عليها في من خلال المختبرات الصغيرة بالتعاون مع الهيئة الملكية لمحافظة العلا والخبراء المستقطبين من خارج السعودية، بأنه في نوعيات من الحمضيات ما هي موجودة أصلا في السعودية. في منها الكافيار، من حمضيات تسمى الكافيار 3 أنواع، في منه الأصفر والأحمر والأخضر. في عندنا نوع من الحمضيات يزين فيها الحلويات يسمى كف بوزة. في عندنا المندلين الياباني، عدة أنواع بصراحة، يعني كلها يعني تختلف عن الشيء اللي موجود عندنا تماما، من ناحية الطعم، من ناحية الرائحة، من ناحية الشكل، وجودة عالية جدا جدا. ما شاء الله المهرجان هذا أول شيء دعم لنا إحنا كمزارعين لإبراز إنتاجنا وإعلام العالم أجمع إنه العلا غنية بالحمضيات من النوع الجيد. أنا شاركت في مهرجان الحمضيات في السنوات الأولى والحمد لله، وأعطت نتائج جدا ممتازة، وبدأوا المستهلكين بالاتصال في المزارع مباشرة، وهذه من أنواع التسويق. في كل الأسواق الخضروات تجد البرتقال مستورد في كل، لأنه إحنا في العلا صح منتج جيد، لكن أنت عشان تحفظ المنتج 2 و3 شهور يحتاج إلى معاملة. البرتقال لازم يدخل مرحلة تصنيع اللي تسمى التعقيم والتشميع، ويدخل إلى مخازن تبريد بدرجات حرارة معينة على أساس أنه يستمر إلى فترة طويلة. المادة الشمعية هي سائل أبيض شفاف مصنوع من بروتين النبات، يحافظ لي على رطوبة القشرة من الجفاف، يحافظ لي على عدم نتح السائل المائي الداخل الثمرة إلى خارج الثمرة، فتبقى الثمرة محافظة عليها لمدة 8 إلى 12 شهر. في البيت حنا نعصر كمان اليوسفي هذا، يعني ما حد يعصره ترى في قليل، لكن حنا في البيت نعصره أحيانا، كمان طعمه مميز. فهي تجربة دائما، والله لذيذ، أنا أشوفه ألذ يمكن من البرتقال. بستخدم فصوة الكابلي موزات اللحم مع برتقال من مزارع العلا، وعصرنا عليه عصير البرتقال ومعاه الموية الكادي مع الزعفران. حطينا البصل وحطينا الثوم وقطعنا معاه بطاطس، بنضيف عصير البرتقال وعصير الليمون، بشر برتقال. فكنت دايما أشوف أبوي إنه دايما يطبخ ودايما يشتغل في المجال الطبخ هذا، فعلمني
ومن بعدها حبيت الشغف حكم إن إحنا في مطبخ سعودي، والمطبخ السعودي ما حد برز نكهاتها فيه، فمن المجال هذا بديت. الوالد رحمة الله عليه كان يسوي مربى في الحصة في الفصل للطلاب اللي مرت عليهم تجربة المربى هذول الآن تقريبا على حدود 70 من أعمارهم، فإلى اليوم ما ينسوا مربى. إلى اليوم لو قابلوني يقولوا الله يرحم أبوك سوى لنا مربى في الفصل. أنا والدي من الناس المهتمين في الزراعة بشكل قوي جدا جدا. أنا كنت المساعد الأول له في الزراعة. تعلمت زمان ما كان فيه الوسائل اللي موجودة اليوم اللي هي الغطاسات، كانت على المكاين كل يوم كانت تخرب. تعلمت قيادة الونش عشان أطلع الآبار وأصلح المواسير بنفسي، إلى درجة أنه والدي آخر شيء قال لي أنا لما نتوفى لازم تدفني في المزرعة. قلت له طيب ليش يا أبوي يعني في المزرعة؟ قال لي حتى ما تقدر تبيع المزرعة، بكرة يقولوا نايف باع أبوه. المزرعة هذه للعم رفيفان محمد الفقير العنزي. أتمنى أنت وغيرك، حتى لو واحد قال لك أنا بلعلة من جماعتك من أصدقاء، ترى هذا محلك. والله المزرعة تعلمنا فيها أشياء كثير. حنا طبعا تعلمنا حب الأرض، حب الزراعة. إن المزرعة يقول لك مو بس أنت اللي بتاكل منها، أنت بتاكل منها، طير بياكل منها، ضيف، صديق، فهذا كله لك. أبناء العلا أساساً مهنتهم الرئيسية الزراعة، حتى لو أنه راح لأي اتجاه ثاني عقله متمسك في المزرعة، متمسك في الأرض. نحن الأبناء اللي نخدم المزرعة.